الوغ صباح الخير ولا مسا الخير عليكم. كيما وعدتكم اليوم غادي نديرو البوني. الوغ باش نديرو البوني تاعنا نسحقو كروشي نيميرو 5 لا لان اللي تمشى مع نيميرو 5 تاني. نسحقو مترا نقص ونسحقو تاني البرا باش نقو الخياطه تاعنا. الوغ كيما قلت لكم هاد لا لان تمشى مع الكروشي نيميرو 5. الوغ الاولى نديرو الدائره السحريه تاعنا. نطلعو ب3 سنسله. هنا غلطت درت زوج مي نطلعو ب3 سنسله ونديرو اون تو 11 نبغيد. كيما قلت لكم اشاك فوا نعدو تاني الزوج سنسله اللي درناهم من قبل صافي 12. هنا لازم العدد يكون مضاعفات 3. العدد تاع لي بغيد اللي ديروهم المهم هذا 12 درت سنسله بلس 11 نبغيد. واشاك فوا نعاودو نحسبو باش ما نضلوش نعاودو نسسرو تتخدموا بعد تشوفوا بلاكم غالطين وتعاودوا تسنسرو. اشاك فوا فيريفو السطر اللي مقبل، فيريفو السطر تاعكم قبل ما تبداو السطر اللي من بعد. فوالا هنايا نقفلو الدائره تاعنا. هنا نديرو 3 سنسله وفي نفس البلاصه تاع السنسله نديرو بريد معاه، ومن بعد في شاك في كل ماي نديرو زوج دو بريد. فوالا الوغ شاك ماي دو بريد. كي تحسبوا تكملوا كاع السطر تاعكم سطر زاوج تصيبوا عندكم 24 بريد. وكما قلت لكم تاني السلسله تعدوها كومين بريد. فوالا هنايا هنا نحسبوا نقفلو السطر تاعنا مي ما تقفلوش فوق البريد، قفلو فوق السلسله. نديرو 3 سلسله دروك في لا ماي اللي من بعد نديرو بريد زوجه. الوغ لا ماي الاولى نديرو دو بريد، الزوجه نديرو بريد اللي عليها نديرو تاني دو بريد. بريد الوغ نتمشاو الاولى السلسله دو بريد بريد دو بريد وبريد نتمشاو حتى نكملو كاع السطر تاعنا.
غير نقفل السطر تاعنا. نقفلو فوق السلسله كما قلت لكم. الوغ هنايا نديرو 3 ماي، 3 سلسله، ومن بعد لا ماي اللي قبلها نديرو بريد، واللي من بعد نديرو دو بريد. نزيدو بريد، واللي من بعدها بريد، ومن بعد دو بريد. نزيدو بريد، ولا ماي من بعد بريد، واللي من بعد دو بريد. المهم هذه كي جو هاد لوغمونطاسيون، هاد السطر هنا نزيدو في البريد، غادي تكون هاد الدائره غادي تكون الدائره اللي تجي فوق البوني، وبريسك كاع لي بوني اللي بداو كيما اللي بداو من الفوق كاع بريسك نديرو لهم هاد لوغمونطاسيون، هاد الدائره كيما هذه اللي تكون بريسك كاع لي بوني يبداو كيما هكا. الوغ هنا كملت السطر تاعي. نقفل فوق السلسله، فوالا شوف راهي تطلع. غادي نزيد سطر واحد اخر، مي في هذا السطر غادي ندير لي دو بريد، مي في الوسط غادي نديرو 3 تاع لي بريد وحدهم. غادي تشوفوا معايا 3 سلسله. انا غلط درتي زوج، مي ديروا 3 ما ديروش كيفي. هنا بريد، وهنا نديرو دو بريد. بريد، الوغ 3 تاع لي بريد، ومن بعد دو بريد كيما راكم تشوفوا، دو بريد وفي وسطهم يكونوا 3 بريد انديفيدويل. هاد لالان والله العظيم لا كولور مش راهي عطيتها من الفيديو، مش راهي تبان مليح بصح على ما شابه. بغيت نقول المهم اللي راهم انتريسي راهم دايرين، بعد نوريكم شريت. لا كارت بانكير تاعي حمات من من مونديال تيسي. بور لو مومون راهم دايرين بروموسيون، راهم بيديروا ليكيداسيون تاع كاع لالان تاع مونديال تيسي. كاين راهم دايرين الا تشري 20 20 بوبين طيحلك ب 50 سنتيم لا بوبين، سي انتريسون. هادي شريتها، هاد لالين شريتها ب 1 اورو اوليو 3 اورو 50. كاين واحد لا غام بازيك، الوغ 10 اورو بور 20 بولوت، وكاين واحد لا غام اخرى كيما هادي اللي نخدم بها تشري 10 ب 10 اورو. المهم جو بونس سور لو سيت راهم دايرينها، تاني انا سور لو سيت راهم دايرينها، كاين بزاف. كاين لا غام فيلور، كاين المهم انا قلت لكم قبل لا بروموسيون لا تكمل، خاطر جو بونس غادي تكمل لو 13 ولا لو 14. لو 13 ولا لو 14 غادي تكمل هاد لا بروموسيون، خاطر غادي يبدلوا كاع لا كانوا عندهم بزاف تاع لي غام يبيعوا تاع لي مارك، مي جو بونس راهم يديروا ليكيداسيون باش يخلوا في مونديال تيسو، غادي يخلوا غير لا مارك فيلدار، غادي تنباع غير لا مارك فيلدار في مونديال تيسو. المهم اللي راه انتريسي، شو بغيت نقول لكم. دروك كملت هنايا كملت الدائره تاعي.
دروك شويه حلوا لي ريسانكم. نطلعوا بثلاثه سنسله، نطلعوا بثلاثه سنسله. هي نبداو لي بوين غولياف. هنا بوين غولياف ندو نفوتو الكروشي تاعنا باغ لاغيير، هنايا نفوتهم ورا لا بريد. الوغ نديرو 3 بريد، وهنا ندو بوين غولياف تاعنا باغ لافون، نفوتو من القدام، نفوتو الكروشي تاعنا قدام لا بريد. فوالا نديرو 3 كيف 3 تاع لي بريد. بعد فاصون كاع البوني تمشاو ب3. فوالا دروك كما راكم تشوفوا هنا نزيدو 3 تاع لي بريد وين نفوتو الكروشي تاعنا مور البريد. فوالا زوج، غير تبعوا معايا ماشي كومبليكي، تبعوا معايا غير بشويه غادي تفهموا. ومن بعد 3 وين نفوتو باغ لافون. زوج، 3. فوالا نبداو نتمشاو كاع السطر تاعنا ب3، خطره من التحت خطره من الفوق، حتى خطره ورا لا بغيد خطره قدام لا بغيد، حتى نكملو كاع السطر. واشاك فوا فيريفو قبل لا تغلطوا وزات اوبليجي كاع تسنسلوا السطر تاعكم، تنسوا الخدمه. يلا انا نكملو كاع السطر تاعنا. فوالا انا كملت السطر تاعي. هنا غادي لي دو بريد طواله يبقاو نورمالمون، يبقى لكم دو بريد وحدهم مع السنسله
صافي تقفلو ديريكتومون مع السلسله كوم سا صافي 3 بريد. وغادي تشوفوا ملي كمل البوني هذاك الخط وين تاع البديه هذوك لي بريد ما يبانوش كاع ما يبانوش كوم ما تعرفيش ميم با انت اللي خدمتي ما تعرفيش من ما تعرفيش وين البديه تاع البوني. غادي تشوفوا نوري لكم بعد. الوغ هنايا باش تفهموا هذيك هنا غادي تخالفوا هذوك 3 تاع لي بريد اللي فوتوا قدام لا بريد اللي فوتوا من القدام غادي في السطر اللي من بعد تخالفوا تفوتوا ورا لا بريد. والسطر اللي خدمتوا كيما راكم تشوفوا هنا هادو اللي بريد التحاتا كانوا اونفونسي راه كانوا داخلين اونفونسي تفوتوا من التحت. المهم تخدموا متخالفين. شوفوا على حسب السطر اللي قبل اللي فوتوا من التحت تفوتوا اللي فوقه من الفوق والعكس. فوالا هنايا لي بريد راهم اون ريليف بار لافون تفوتوا بار ديريير تفوتوا بار لافون كيما هنايا انا فوتوا قبل لا بريد قدام لا بريد. وهنا البريد اللي راهم اونفونسي هكا تفوتوا وراه. بالك مش راني طايقه نفهمكم نشوفوا غير لا فيديو تبعوا غير بشويه جو بونس كلشي راه باين. هنا كملت سطر اشاك فوا تكملوا بدو بريد. الوغ تقفلوا في السلسله وديروا كيف تاني تخالفوا تقعدوا غير تخالفوا في السطوره. هنا تبداو 3 سلسله مع شاك فوا. وهنا فاني اللي راهم اونفونسي هكا لي بريد ما راهمش يبانو فوتوا بار لاريير. وتخدموا شاك فوا بثلاثه وهذه كيكونوا خارجين كيما هكا تفوتوا بار لافون. جو بونس الخدمه بدات تبان. هنا كملنا كاع السطور تاعنا. غادي نقول لكم دروك شحال درت من السطر. الو درت 1 2 3 4 6. انا خدمت 12 سطر. خدمت 12 سطر نورمالمون. 3 4 5 6 8 9 11. خدمت 12 سطر.
هنا نبداو في السطر اللي من بعد. الوغ نطلعوا 3 سلسله ونبداو هنا في هذيك لا بوند الاستيك. هذيك لا بوند الاستيك تخدموا لي بوين دو ريليف، مي تخدموا تفوتوا خطره قبل لا بغيد وخطره ورا لا بغيد. تخدموا ما تخدموش بالثلاثه كيما كنا نخدموا قبل، بوحده تفوت وحده قبل، وحده قدام لا بغيد ووحده ورا لا بغيد. هذا مكان. فوالا اون فوا تفوتوا ورا لا بغيد، اون فوا تفوتوا ورا لا بغيد، تقعدوا تمشوا كيما حتى تكملوا كاع السطر تاعكم. فوالا السطر تاعنا كمل. نطلعوا 3 سلسله كيف كيف، ومن بعد السطر اللي من بعد تقعد تتبعوا غير تتبعوا في السطر اللي قبله. هنا ما تخالفوش، باغ كونطخ ديروا كيما لا بغيت كانت مفوته من تحت تفوتوا ما تفوتوا ورا لا بغيد، تقعدوا تفوتوا غير لا بغيد، ولا بغيد اللي فوتوها من تحت ما قدام لا بغيد تفوتوا تاني قدام لا بغيد. فوالا هنا فوالا تقعدوا غير تتبعوا نفس السطر اللي قبله، تخدموا كيما السطر اللي خدمتوه من قبل كيف كيف. نفس الطريقه تاع السطر اللي قبل. هنا ما تخالفوا ما والو كيف كيف. وش غادي نقول لكم، هنا لقيت كون فيديو سبيسيال تاع لي ميزور تاع البوني. هنا ما ندوش نقول لكم باسكو هنايا ديت تور دو تيت كان 48 سنتيمتر. 48 سنتيمتر سا كوريسبون تاع اون اوتور تاع 20 20 et demi لا اوتور تاع البوني. هنا ابوبري لاج تاع 4 6 هذه هي لي ديمونسيون. كاين واحد الطابلو دو فاصون في جوجل ولا في بانترست، كاين واحد لابليكاسيون بعد نقول لكم عليها جو تعرفوها. تابوري ميزور بوني تاي ميزور بوني ولا تاي بور لي بوني ولا او كروشي، ويخرج لكم هذاك الطابلو، و بارابور على هذاك الطابلو ديروا لي ميزور تاعكم. انا هنا قلت كيما قلت لكم درت تور دو تاي 48 سنتيمتر، سا كوريسبون ا اون اوتور تاع 20 و 20 حتى ل 20 وديروا وتشوفوا لا بوردور سي 4 سنتيمتر. المهم تحسبوا غادي نديروا اون فيديو سبيسيال. هنا هذا ديجا المارون ديجا خدمته. فوالا انا نديروا 4 سطور كيما 4 سطور تاع هاد لا بوردور، نديروا 4. فوالا هنا كملت 4 سطور تاعي. وهنا شاك فوا ما غاديش جوبونس كاع الناس تعرف كي تنقي البوني. زيري ملح الخيط تاعك. وهنا تبغي تدخل الخيط تاعك تدخليه بين اللي بغيت باش ما يبانش، باش الخيطه تاعك تجي نقيه، الخدمه تاعك تجي نقيه. فوالا دخلي. فوالا كيما قلت لكم هنايا ما تعرفوش ميم با مين بديتو. فوالا ما تبانش كاع الخدمه تاعكم تجي نقيه تجي شابه.
البديه ما تبانش كاع، ما تعرفيش كاع من بديتي. فوالا، ولا موتيف فريمون شابه. لا موتيف شابه بزاف كما قلت لكم. هنايا اختاريت باش ندير هاد البوطون بريسيون. بغيت ندير بامبون بامبون تاع فيلو تاع فورور. انا ديجا درتها في الفيديو اللي قبل كي نخدموها هاد البامبون. فوالا بوطون بريسيون ديروه في واحد في البوني وواحد في تخيطو في البوني. واش غادي نقول لكم، هاد ليدي براتيك باش البونبون تاعكم كي تبغوا تغسلوه، كي تبغوا تغسلوا البوني، البونبون تاعكم ما يخسرش، تقلعوا هكا البونبون وتغسلوا البوني تاعكم ترونكيل. وفاني دي فوا ما تبغوش ديروا البونبون، تبدلوا ستيل، تقلعوا البونبون وديروا غير البوني وحده. انا خدمت واحد، انا غادي نشوفكم نوريلكم لا كوليكسيون تاعي. نوريكم لا كوليكسيون. ها هو البوني تاعنا كمل، شوف خرج شباب على كولور فريمون. انا تاني نصور في المغرب شويه شويه لا لومي، شويه الضوء شويه ماشي راه توب. هنايا فوالا ديروا كيما هكا، تبغوا ديروه تبغوا تقلعوه كيما تبغوا. وخرج فريمون شباب كيما قلت لكم تاع 4 سيزون. خدمه نقيه تاني شابه. انا هذا تاني خدت ان بونبون نورمال تاع حراره عادي. هادي تاني حراره شابه بزاف. ودرت واحد صغير مازال ما نشوفش غادي ندير لا بونبون تاع اللان ولا بونبون تاع فورور. هذه غير باش نقول لكم، باش نوري لكم كي تنجموا تبدلوا لا كولور. انا تاني الكيري والبلون خرج شباب، ماشي شرط ديروا كولور كاع اوني، مي تنجموا تبدلوا لي كولور كيما تبغوا ولا ديروا ميتي. المهم كل واحد على حسب الذوق تاعه. جيسبر لا فيديو عجبتكم، ولا بروشين ان شاء الله. بسلامه.